evening and welcome to tonight's festivities. دونك وقفنا هنايا في اس كابول اس ايكال موان كابول تسمى عامل هاد الشيء. دونك عندي هاد لا سوم سور لي زيتا ميكروسكوبيك. دونك غادي نشرو على هاد لو تيرم ها هو فينا. دونك غادي تصبح لي اس ايكال موان كابول تسمى هاد لا سوم و بي ال حتى هو النشر. La somme sur les états microscopiques LNA PL plus la somme sur les états microscopiques avec هاد الموا هي فينا تولي هنا موا A sur K بولتسما E PL moins la somme sur les états microscopiques يدخل عاود على هادي غادي تبقى لي بي سير كا بولتسما ان في بي دو ال. فوالا دونك تساوي هاد الين ا كونستانت بقين معايا ا شحال كتساوي. دونك ما عندها اي علاقه، ما عندها حتى علاقه بلي زيتا ميكروسكوبيك. دونك تخرج تبقى لي موا كابول تسمى الين ا لا سوم سير لي زيتا ميكروسكوبيك ديال بي ال موا ا سير كابول تسمى كونستانت تخرج. غادي تبقى لي لا سوم سير لي زيتا ميكروسكوبيك ديال لينيرجي بي دو ال موان بي سير كابول تسمى كونستانت تخرج. La somme sur les états microscopiques N P de L. Donc, شحال تساوي لي هادي؟ تساوي لي موان K بولتسما فاكتور دو Ln de A. La somme sur les la somme ديال لي probabilité كيساوي لي واحد موان A sur K بولتسما وهادي شكون هي E la somme de E P L هي لا فالور مويان ديال لينيرجي موان بي سور كا بولتسما هادي شكون هي لا فالور مويان ديال ان. دونك اس كتساوي لي موان كا بولتسما الين دو ا موان ا او مويان سور كا بولتسما moins P N moyen sur K بولتسما. دونك فوالا دونك لونتروبي هنايا الا كتروماركيو معايا كتكتب لي اون فونكسيون ديال لينيرجي مويان و ان مويان يعني لينيرجي كونستانت و ان كونستانت. دونك هاد لي لونتروبي ولات لي ديال سيستيم ايزولي حيت لينيرجي هي كونستانت و ان كونستانت. يعني هاد الغولاسيون بحال راني دابا هاد لونتروبي بحال راني في الميكرو كانونيك. علاش؟ لان لينيرجي مويان و ان مويان راهم كونستانت. فوالا دونك الا بغيت انسورتي دونك شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي دي دو اس سير دي دو او مويان. فوالا دونك هي اس كنديفيزيها باغ او مويان. هذا هو الديفينيسيون اللي كان عندي في الميكرو كانونيك. دونك شحال غادي يساوي لي؟ موان كا بولتسما ديريفي ديال الين ا بارابور او مويان زيرو ديريفي ديال هادي بارابور او مويان تجيب لي موان ا سور كا بولتسما والديريفي ديال هادي بارابور او مويان زيرو حيت ما كايناش او مويان هنا. دونك كامو بولتسما تمشي مع كابولتسما الموان تمشي مع الموان وهنا تبقى لي غير ا. دونك سمو كنستنتج ا راه هي انسيرتي. غادي تقول لي قبيله كنت تقول لنا ا كونستانت واه حتى تي في الكروند كانونيك راه كونستانت. دونك داكشي كاع اللي قلناه راه صحيح. نمشيو
عندي دابا 1 سور تي كتساوي لي هادي. دونك الا مشينا لموان ني سور تي في الميكرو كانونيك غادي يجي يقول لي الطالب علاش كتطبق هاد لي غولاسيون ديال الميكرو كانونيك. دابا رحنا في الكروند كانونيك قلنا علاش كنطبقوهم، حيت هاد الغولاسيون ديال لونتروبي راه اون فونكسيون ديال لينيرجي و ان وهما كونستانت ماشي فاريابل في هاد الحاله، حيت راهم المويان اون فونكسيون ديال المويان، المويان راه كونستانت. دونك راني في الميكرو كانونيك بهاد الحاله. دونك موان تي كتساوي لي دي دو اس سير دي موان ني سير دي دو ان مويان. اتونسيون ان مويان ماشي سير ان، هذا هو اللي كنا دايرينهم في الميكرو كانونيك، راه اون فونكسيون دو ان مويان، يعني غير ما كنديروش هاد المويان حيت ما كناش نديروهم وصافي، حيت نورمالمون راه كتبان من الميكرو كانونيك كنا نقولوا راهم كونستانت، حيت في الميكرو كانونيك او و ان راهم هما لي كونترال. دونك دي دو اس سير دي دو ان مويان غتبقى لي موان كابول تما على برا، دي دو الين دي دو الين دو ا زيرو، دي ديال هادي ما عندهاش ان مويان، و دي ديال هادي بارابور ان مويان تبقى لي موان بي سور كابول تما، موان بي سور كابول تما، تمشي كابول تما مع كابول تما، الموان تمشي مع الموان وتبقى لي بي. دونك بي كتساوي لي موان ني سور تي. عايز تقول لي قلت لي بلي ان بي راها كونستانت، دونك في الكروند كانونيك في الميتيبليكاتور دو لاغرونج فوالا. دونك ني و تي في الكروند كانونيك راهم كونستانت، قلناها هادو بجوج بهم ديال الريزيرفوار اللي درناهم وهما نفسهم اللي كياخدهم لو سيستيم ديالنا. دونك هما هادو. شحال كنخرج لي بي ديالي هو هذا. دونك بي دو ان او كيساوي لي ا اكسبونونسيال موان ا سور كابول تسمان، موان ا سور كابول تسمان يعني موان ا هي موان زان سور تي فوا او سور كابول تسمان، موان بي شحال هي موان، ها هي موان بي، موان بي شحال هي ندير هنا موان، الا درت هنا موان تولي لي بليس، دونك بليس ني سور تي فوا ان سور كابول تسمان. دونك البروبابيليتي غادي يسمح لي هو ا اكسبونونسيال، نعمل بهادي موان كاس موان زان سور كابول تسمان، موان زان سور كابول تسمان تي، هنا شنو غادي تبقى لي؟ تبقى لي او موان، حيت راني عملت بالموان، تبقى لي موان ني فوا ان. دونك فوالا هذا هو البروبابيليتي ديالي. دونك الا مشيت on pose un sur k Boltzmann t égale bêta. Donc voilà. Donc B de NE égale A exponentielle moins bêta E moins nu fois N. Normalisation. Ça obtient la somme de pi de N E égale à 1. La N au L. Donc tout simplement, ils atteignent la somme NL A exponentielle moins bêta E L, donc L راه كتمشي على l'énergie و N كتمشي على nu fois N. Donc la somme على N كتساوي لي 1. دونك A راه كونستانت كتعلقش بان و لينيرجي، دونك تخرج يبقى لي 1 ديفيزي باغ لا سوم سور لي زيتا ميكروسكوبيك اكسبونونسيال موان بيتا او ال موان ني فوا ان ال. دونك فوالا هادي هي ا، هادي كتساوي لي 1 سور زد
grande canonique. Donc Z grande canonique كتساوي لي la somme sur les états microscopiques exponentielle moins bêta EL moins nu fois NL. Donc Z grande canonique en fonction de T, V ou le potentiel chimique. هذه la fonction de partition grande canonique. Grande canonique. Voilà. أولا كنسميوها عاود غير على حساب باش نعطي ليكزامبل بنادم يدير اتونسيون كنسميوها لا غروند fonction de partition نسبة لgrande canonique. Donc P de L égale يعني en fonction de NE égale exponentielle moins bêta E L moins nu fois NL divisé par Z grande canonique en fonction de T, V, potentiel chimique. Donc هذا هو probabilité grande canonique. واحد remarque بالنسبة لأ الكونستانت هذه اللي كنا نحسبوها دابا لقيناها هي 1 سور زد غروند كانونيك. شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي موان اكسبونونسيال موان 1 موان سي سور كا بولتزمان. دونك نهار ليكزام إلا قالك حسب لي الملتيبليكاتور دو لاغرونج، لي ملتيبليكاتور دو لاغرونج اللي عندنا كانوا عندي 3 الأ و البي حسبتهم. دونك باقي لي السي، هاد السي هي فينا هي اللي خصني نخرجها. الأ خرجت لي واحد على تي، البي خرجت لي موان ني سور تي، مي سي عندي 1 سور زد كروند كانونيك كتساوي لي اكسبونونسيال موان 1 موان سي سور كا بولتسمان كتكافل لي بلي أن زد كروند كانونيك كتساوي لي اكسبونونسيال 1 بلس سي سور كا بولتسمان. دونك ندخل الين. دونك الين زد غروند كانونيك كتساوي لي 1 بلس سي سور كا بولتسمان. Cela implique que C égale K boltzmann vecteur de ln Z grande canonique moins 1. Donc هذا هو multiplicateur de Lagrange الثالث. الأ و البي رانا كنا خرجناهم في الأول. دونك نزيدو نكملو. عندي Z grande canonique كتساوي لي la somme sur les états microscopiques exponentielle moins bêta E L moins nu fois N L. هاد l'exponentielle يمكن لي نفرقها، غادي تساوي لي la somme sur وهاد ال كل وحده نفرقها، المهم نخليها ال. المهم هذا لا سوم سمو كنا كاين عندي لا سوم على ان وعندي لا سوم على الانرجي هي لي زيتا ميكروسكوبيك اكسبونونسيال موان بيتا او ال اكسبونونسيال ني فوا ان ال بيتا. هاد الموان دخلت مع الموان تولي بليس. دونك فوالا غادي تولي لي لا سوم سور ان اكسبونونسيال بيتا
fois la somme sur n2 exponentielle nu bêta n2 la somme L2 exponentielle moins bêta E2. هاد L1 و L2 يعني مثلا هنا في هادي L وهادي هاد ال L هي كومبينيزو ديال L1 و L2 يعني لو نومبر دي زيتا ميكروسكوبيك يعني هادي E L1 plus E L2. دونك هادي شكون هي فينا هي زد 1 وهادي هي زد 2. دونك زد كروند كانونيك كتساوي لي زد 1 في زد 2. دونك فوالا حتى زد كروند كانونيك سيت اون فونكسيون multiplicatif. Donc, puisque z multiplicatif, alors le grand potentiel phi ou la g كتساوي لي moins k pour تسمى t ln z grand canonique و z grand canonique هي z1 في z2. Donc tout simplement il y a moins k pour تسمى t ln z1 moins ln moins k pour تسمى t ln z2. Donc il y a courant potentiel 1 dans le système 1 plus courant potentiel dans le système 2. Donc c'est une fonction additive. Donc d'abord نمشيو propriété générale كيما درنا في الميكرو كانونيك وفي الكانونيك دابا نديرو في الكروند كانونيك. دونك شكون هما لي فاريابل ديالي كاين نومبر دو بارتيكول يعني نومبر موين. دونك اي حاجه كتفاريي كنديرو لها الموين ديالها نومبر موين دو بارتيكول. Donc c'est-à-dire n moyen, d'après la définition, il y a la somme n p de en, yani grande canonique, sur les états microscopiques. Donc نعوض la somme sur les états microscopiques n fois exponentielle moins bêta e fois nu n sur z grande canonique. Z grande canonique ne dépendent pas les états microscopiques. Donc la somme ديالها راه مرتبط بها هي. Donc 1 sur Z grande canonique تبقى لي la somme sur les états microscopiques n exponentielle moins bêta e moins n fois n. C'est ça. Alors la dérivée sur t donné ديال exponentielle moins bêta e moins n fois n. dérivée ديال هاد الفونكسيون بارابور ني. دونك شحال غادي تعطيني موان مع الموان تعطيني بليس بيتا فوا ان exponentielle moins bêta e moins nu fois n. نقسم هنا على بيتا وهنا على بيتا غادي تولي لي 1 sur بيتا la dérivée sur d2 nu ديال exponentielle moins bêta fois e moins nu في n كتساوي لي إلا قسمت هنا على بيتا تبقى لي n exponentielle moins bêta e moins nu fois n. دونك فوالا هي هادي n في exponentielle هي هادي. دونك نعوضها بهادي. دونك لا فالور موين ديال n كتساوي لي 1 sur z grande canonique la somme sur les états microscopiques fois 1 sur bêta dérivée sur t de nu
exponentielle moins bêta E moins nu fois N. Donc la somme ne dépend pas de nu, les potentiels chimiques اللي هي أصلا constante. هذه donc شحال يتساوي لي 1 sur Z grande canonique fois 1 sur bêta في dérivé sur d de nu ديال la somme sur les états microscopiques exponentielle moins bêta E moins nu fois N. هذه شكون هي Z grande canonique. donc شحال يتساوي لي 1 sur bêta 1 sur Z grande canonique exponentielle alors non fois la dérivée de Z grande canonique sur D2 nu. Égale donc dérivée de Z grande canonique par rapport nu sur D2 Z déjà qu'on a défini donc هذا dérivée ديال logarithme ln de x f prime هي f prime sur f. donc il y a 1 sur bêta d de ln de Z grande canonique sur D2 nu دي la valeur moyenne de n. donc la même remarque اللي درناها في الكانونيك donc الى حسبنا n moyen donc كنلاحظوا بلي ان هاد الفاريابل اللي درنا له موين كيكون ما بارابور لاحد يعني من بين لي كونترانت ديال الكروند كانونيك اللي هي ني. هي فوالا هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون دو بارتيسيون بارابور لان دي كونترانت. دونك هادي شحال كتساوي 1 سير بيتا شحال وصلناها هي دونك 1 سير بيتا عطانا بيتا هي 1 سير كابول زمان دونك 1 سير بيتا هي كابول زمان فوا تي dérivé de ln Z grande canonique sur D2 nu potentiel chimique. donc n moyen كتساوي k بولزمان fois t de ln Z grande canonique sur D2 nu. دونك ندخلو هاد الكا بولزمان تي دونك كا بولزمان تي نو ديبوند با دو ني يمكننا ندخلوها غادي تولي لي دي سير تي دو ني كا بولزمان تي الين دو زد غروند كانونيك. دونك غادي نضربو هنا في واحد الموا ونخرجو واحد الموا دونك هادي شكون هي غروند بوتونسييل دونك غادي تساوي لي موان دي de phi sur D2 ni. donc la valeur moyenne de n كتساوي لنا هكا ديال لا غولاسيون ديالها. دونك الا قالك خرجها لي اون فونكسيون دو زد كروند كانونيك غادي تخليها له بحال هكا قالك خرجها لي اون فونكسيون دو كروند بوتونسييل غادي تخرجها بهاد الطريقه. دونك شكون عاد كيفاريي كتفاريي لينيرجي دونك انرجي موين donc E moyen quoi est égal هي la somme sur les états microscopiques ديال E P de N E. donc شحال غادي تساوي لي تساوي لي la somme sur les états microscopiques ديال E exponentielle moins bêta ديال E moins nu fois n. دابا نزيدو نكملو دونك غير باش ما نطولوش على راسنا الكالكيل كاين بزاف لي ميثود بحال هكا غادي تزيد تحسب غادي تخرج بصح كاينه ميثود صغيره طريق تلخص على راسك هي دونك هنا هي E moyen moins nu حيت ني كونستونت نحسبو هذا الموين نحسبو الموين ديال E moins nu في n موين
هذا هو اللي نحسبوا المويان ديالو. شحال غادي تساوي لي المويان اديتيف؟ غادي تولي او مويان موان ني في ان مويان. دونك هذا اللي في المويان هو اللي كنديروه في لاصوم، هو او موان ني في ان في البروبابيليتي اللي هو اكسبونونسيال موان بيتا او موان ني في ان divisé par z grande canonique. Donc, dérivé t sur t2 bêta par rapport exponentielle moins bêta fois e moins nu في n شحال كتساوي؟ غادي تهبط هادي بارابور بيتا غادي تعطيني موان e moins nu في n في exponentielle moins bêta facteur de e moins nu في n. نضرب هنا في الموان وهنا في الموان، الموان مع الموان عطاتني بليس. دونك هادي ها هي فين اللي كتشوفوها، هادي بلا زيد كرونت كانونيك، هاد زيد كرونت كانونيك غادي تخرج. دونك هادي وهادي اللي هي هادي كتساوي لي هادي، نعوضها بها. دونك غادي تعطيني او مويان موان ني في ان مويان شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي ان سور زيد كرونت كانونيك مع هاد الموان اللي هنايا غادي نديروه موان لا سوم سور ال دي سور تي دو بيتا exponentielle moins bêta e moins ني في n. هاد لا سوم يدخل تعطيني موان ان سور زيد كرونت كانونيك. لا سوم يدخل منين يدخل يولي لي زيد كانونيك زيد كرونت كانونيك، يعني دي سي تي دو بيتا في زيد كرونت كانونيك. وهادي شكون هي موان تي دو الين دو زيد كرونت كانونيك sur T2 بيتا. دونك او مويان هذا نرجعو من ديك الجهة غادي يساوي لي ني في ان مويان موان تي دو الين زيد كرونت كانونيك ديفيزي بار بيتا بارابور بيتا. دونك هادي هي لينيرجي مويان. هنا مادام راني بارابور بيتا دونك يعني لا طومبيراتور، دونك غادي يبقى لي كونستونت ني و في. دونك هادي لينيرجي مويان هي هادي. شنو بقى لنا دابا؟ دونك سمو بقينا او مويان كتساوي nu fois n moins t de ln z grande canonique sur t2 بيتا. وحنا عندنا الكروند بوتونسيال شحال كتساوي k بوتسمان fois t ln de z grande canonique اللي هي 1 sur بيتا ln de z grande canonique. دونك نرجع منا بيتا، دونك بيتا في الكروند بوتونسيال شحال كتساوي لي؟ هي الين دو زيد كروند كانونيك. دونك هاد الين زيد كروند كانونيك نمشي نعوضها هنا. دونك او مويان هنا راني ندير لكم كاع لي غولاسيون اللي يقدر يقول لكم خرجوهم لي، يقدر يقول لك خرج لي اون فونكسيون دو زيد كروند كانونيك، يقدر يقول لك خرج لي اون فونكسيون دو كروند بوتونسيال. المهم داكشي على حساب ليكزام. دونك او مويان كتساوي لي ني في ان مويان موان ديريفي ديال الين دو زيد كروند كانونيك اللي هي بيتا فوا بوتونسيال دو كروند بوتونسيال سور تي دو بيتا. وهذه شحال كتساوي لي ان مويان كنت خرجتها. دونك هي ني في دي دو موان هادي هي موان ديريفي ديال كروند بوتونسيال سير دي دو ني موان دي دو بيتا فوا كروند بوتونسيال سير دي دو بيتا. دونك هادي لينيرجي
moyen en fonction de grand potentiel. دونك نزيدو نكملو عاد عليها او موين كتساوي موان ني دي دو grand potentiel سي دي دو ني موان هادي دالة في دالة، دونك الديريفي ديال الأول تمشي تبقى لي غير موان دي دو grand potentiel سي دي دو بيتا موان بيتا اتونسيون هنايا موان بيتا، دونك بيتا تخرج يبقى لي الديريفي ديال هذا الثاني غادي عاد يولي لي دالة في دالة. الديريفي ديال هادي بارابور بيتا يا الله نفيكسيو بيتا نفيكسيو دالة في دالة الاشتقاق نتاع هادي في هادي بليس هادي في الاشتقاق نتاع هادي، دونك الديريفي ديال بيتا بارابور لهادي هي هادي اللي غادي نديرها. انا دابا راني درت خرجت بيتا والديريفي ديال هادي، دابا نخرج هادي والديريفي ديال بيتا يبقى لي غير كروند بوتونسييل دونك او موين كتساوي لي موان ني في الديريفي ديال كروند بوتونسييل دي دو ني موان كروند بوتونسييل موان بيتا في الديريفي ديال كروند بوتونسييل سور دي دو بيتا. دونك هادي فالور موين دو لينيرجي. دونك هذا واحد الريبونس ديال واحد ليكزام اللي كان من بين لي زيكزام اللي وصلوني، المهم كنطلب لهم هاد العلاقة هكا. دونك هي هادي ما عندك فين تزيد، وقال لك في التالي اون ديدوي قال لك خرج لي لينيرجي موين اون فونكسيون ديك العلاقة اللي عطاكم في التالي. مبقاش حدايا ليكزام باش نوصلو لها، ولكن غادي نوصلو لها غير منا نطلقو وصافي، كنتش حتى غير في ليكزام كنطلبوها لكم. المهم هذا راه تقريبا حل ديال شي امتحان من دوك الامتحانات اللي صيفطونا دابا. دوك لي كيستيون دو كور راهم هما هادو تقريبا، احنا هابطين عليهم في الكروند كانونيك. هنايا حنا درنا واحد الغلط، هنايا نورمالمون كتساوي موان مع هاد الموان هنايا غادي تولي هنا بليس، مع هاد الموان هنايا غادي تولي بليس. دونك هنا عندي بليس وهنا عندي بليس. دابا باش تخرج هادي حنا كنا غالطين هنايا، لأن كروند بوتونسييل كتساوي موان كابول تسمى دي إلين دو زيد كروند كانونيك، يعني موان ان سور بيتا. نخرجو هادي، دونك نزيدو نكملو او موين كتساوي لي هادي نحطها هنايا ني في يعني كروند بوتونسييل موان هادي بحال سي ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت تعطيني بليس. اش كندير هاد تساوي بليس موان ني في دي سير دي دو ني بليس بيتا فوا دي سير دي دو بيتا، هادشي كله على ني. دونك فوالا هذا كوم ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت، لا سي ان ديفيرونسيال en fonction de ni et bêta، يعني en fonction de les contraintes ديال الكروند كانونيك اللي هو لا طومبيراتير والبوتونسييل شيميك. دونك هذه هي الغولاسيون اللي كنطلبوها منكم الاخرى باش قال لك اون ديدوير هي هذه. دونك فوالا هذه هي لينيرجي موين. دونك لينيرجي موين بديناها من الاول، جينا خرجنا هاد الغولاسيون هي فينا اللي كانوا طابينها كالكو ديدوير هادي فقط. هنايا تكمل بهادي، لا هما اللي طلبوا لكم هادي
ديدوير هي هادي. دونك سمو بقالي بريسيون grande canonique pression grande canonique هو P كيساوي لي moins D2 grande potentielle divisé par D2V اللي هو contraint. دونك شكون بقالي ني و T. دونك هذاك هو لا ديفينيسيون ديال البريسيون. دونك شنو بقات لي لونتروبي grande canonique عندي اس كتساوي موان ك بوتسمان هادي غولاسيون جينيرال بي دو ال ان بي دو ال. دونك شحال غادي تساوي لي هي موان ك بوتسمان لا سوم دو بي دو ال ان exponentielle moins bêta E moins nu n divisé par z grande canonique. Donc il y a moins k pour le semaine, la somme sur L P de L ln l'exponentielle ln A sur P, il y a ln A moins ln P. Donc ln a l'exponentielle du moins bêta fois E moins nu n moins ln de z grande canonique. شحال تعطيني موان مع الموان تولي بليس ك بول تسمان هاد بيطا تخرج غادي تبقى لي لا سوم ال او موان ني في ان في بي دو ال موان مع الموان تولي بليس ك بول تسمان هاد ال ان زيد كرون كانونيك تخرج لا سوم زيد كرون كانونيك la somme يبقى لي لا somme sur P de L. فوالا هذا يجيب لي 1 وهذا يجيب لي لا فالور موين ديال هادي حيت راه مضروبه في البروبابيليتي. دونك لونتروبي اللي تساوي لي ك بولتسمان في بيتا في الفالور موين ديال موان او موان ان موين بليس ك بولتسمان الين زد كروند كانونيك. دونك شحال تساوي لي إلا ضربت هنا في دي وضربت هنا في دي وقسمت على دي كلش دي كابول زمان في بيتا تجيب لي واحد. دونك غادي تبقى لي او موين موان ني في ان موين بليس تي في كابول تسمان شكون هي تي كابول تسمان الين هي موان كروند بوتونسييل ديفيزي بار تي. دونك اس كروند كانونيك لي اون فونكسيون دو تي في potentiel chimique égale E moyen moins N N moyen moins grande potentiel divisé par T. Donc il y a l'entropie grande canonique. إلا جينا هنا هي فينا هادي شكون هي موان ان وهادي شكون هي موان مع هادي هي لا فالور موين رجعها منا كنا وصلنا لها ها هي فينا. دونك او موين
دونك ها هي موان دي دو ني هي لا فالور موين. هادي غير هادي بوحدها، هادي هي لا فالور موين ديال ان مضروبة في ني. دونك غير كنا عوضناها وصافي. نرجعها من موان ني في لا فالور موين ديال ان شحال كتساوي؟ كتساوي هادشي هو فينا، يعني موان ني في دي سور دي دو ني بليس بيتا في دي سور دي دو بيتا. هادشي كله في كروند بوتونسييل. دونك هنايا هي فينا نقسم هنا على تي هنا سور تي بحال ما درت والو. دونك هي هادي هي فينا غيتبقى لي موان هادشي. دونك اس دو تي في ني شحال كتساوي لي؟ هي ان سور تي في موان ني في تي سور تي دو ني بليس بيتا في دي سور تي دو بيتا فوا كروند بوتونسييل. دونك هنا غلطنا، وهنا غلطنا علاش؟ لان هنا اسمو قلنا فين يا ربي هافي. هنا ملي قلنا هادي فراه هي هادي هادي قلنا هادي هي لي ان موين. دونك ملي نرجعها منا شنو يبقى لي هذا ماشي هادي. انا درت هادي يعني غير غلطت وصافي. خصني نكتب هادي حيت هادي ترجع منا. دونك تبقى لي هادي. بلاصة هادشي اللي كتبناه هنايا تكون عندي او موين موان ني في ان موين سور تي كتساوي ها هي فينا كتساوي كروند بوتونسييل بلس بيتا في دي كروند بوتونسييل سور دي دو بيتا. فوالا. دونك لونتروبي شحال كتساوي؟ دونك اس ديالي اون فونكسيون دو تي في بوتونسييل شيميك كتساوي لي هادي سور تي. نفرق هنايا هادي سور تي موان هادي سور تي. دونك هادي سور تي هي هادي هي فينا هي كروند بوتونسييل. هنايا كنا غير هادي اللي كتساوي هادي. دونك هنايا راني قسمت على تي. دونك حتى هنا راني قاسم على تي. دونك ان سور تي فوا هادي بليس راني نشرط فوا بيتا سور تي فوا دي دو كروند بوتونسييل سور تي دو بيتا موان شكون بقات لي موان كروند بوتونسييل سور تي موان كروند بوتونسييل سور تي. ان سور تي في كروند بوتونسييل هي هادي. دونك هادي مشات مع هادي غادي تبقى لي اس تي في فوا ني كتساوي لي بيتا شنو هي ان سور كا بول زمان. دونك ان سور كا بول زمان ان سور تي فوا ان سور تي هي ان سور تي او كاري فوا دي دو كروند بوتونسييل سور دي دو بيتا. دونك هادي هي لونتروبي غروند كانونيك. دونك الى شنو هاد كروند بوتونسييل شحال كتساوي؟ دونك راه اون فونكسيون دو بيتا. الا بغينا نخرجوها اون فونكسيون ديال لا طومبيراتور اسمو عندنا اون دي دو جي سور دي دو تي اسمو كتساوي لي دي دو تيتا بيتا سور دي دو تي فوا دي دو جي سور دي دو بيتا. ضربت وقسمت متفقين معايا. ضربت وقسمت في بيتا. دونك دي دو بيتا سور دي دو تي. بيتا هي ان سور كا بول زمان. دونك تجيب لي موان زان سور كا بول زمان تي او كاري حيت هاد بيتا هي ان سور كا بول زمان تي. ان سور كا بول زمان هي خرجت والديريفي ديال ان سور تي هي موان زان سور تي او كاري في دي دو جي سور دي دو بيتا. دونك هادي دي دو جي سور دي دو تي. دونك الا ضربت هنا في الموان هنا تولي بليس. دونك وهي هادي نيت هي هادي
Donc S en fonction de T V nu اسم كتساوي لي هي moins D de G sur D de T. Donc هادشي en fonction de T. Donc شكون غادي يبقى لي كونستانت ني و في. دونك هادي اللي كنطلبوها لكم في التالي في الكيستيون التالي في الكيستيون دو كور قالك لونتروبي en fonction de كروند بوتونسييل. هنايا الجي ديالي شكون هي؟ قلنا هي في كروند بوتونسييل باش كروند بوتونسييل في ليكزام راه عاطينكم نتوما الجي ماشي كروند بوتونسييل. هاد في ليكزام راه عاطينكم الجي هي اللي مسمينها كروند بوتونسييل. دونك كروند بوتونسييل هادي راه هي الجي. دونك غير النوطاسيون كيختلف. دونك بالنسبة للطلبة وجدة كيوضعوها بحال هكا، بالنسبة للطلبة اللي على برا كيوضعوها الجي، كاين اللي كيوضعها. المهم كتبقى غير الفهمة وصافي. دونك نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء. موعدنا ان شاء الله مع التمارين مع لي زيكزيرسيس و لي زيكزام. يلا نشوف.